زمانية إنرجي سينيتيك. الإنرجي سينيتيك هي الطاقة متاع أي حاجة تتحرك. الإنرجي اللي هي انفيزيبل ما نشوفهاش لكنها ميزورابل بالجول بالطبيعة. قرينا ديجا على الإنرجي تتقاس بالجول. أي جسم متحرك عنده اون ماس وبالطبيعة مادامو يتحرك عنده اون فيتيس راهي الإنرجي سينيتيك متاعو تطلع دائما ان دومي فوا لا ماس فوا لا فيتيس دو سو كور او كاري. إذي نحفظها تو وننتقلوا. كي يبدا عندي ان سيستيم فيه بوكو دو بوان يتحركوا راهو حتى هو السيستيم هذاك عنده اون انرجي سينيتيك تطلع لا سوم دي ان دومي دي ام اي فوا لي في اي او كاري. معناها ما كان عندي 3 اجسام راهو ان دومي دو ام 1 في 1 او كاري تزيد لها ان دومي ام 2 في 2 او كاري تزيد لها ان دومي ام 3 في 3 او كاري. لكن احنا تو باش نركزوا لكم في جسم بركه ومش يكون انديفورمابل. لازمني ساعه نعرف شنو تصلح هذه. هي تصلح كي نابليكي معها لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. شنو يقول التيوريم هذا؟ يقول اللي انرجي سينيتيك دان بوان ا فير ان بوان بي تطلع l'énergie cinétique في point A, point d'arrivée B, moins l'énergie cinétique في le point de départ A. اللي هي تطلع la somme des travaux des forces extérieures appliquées le solide اللي يتحرك plus la somme des travaux des forces intérieures appliquées le solide avec. كيف يبدا انديفورمابل كما اكثر الحالات اللي نقراو عليهم توا راهم ترافو دو فورس انتيريور هذه تكون نول اون جينيرال مالا باش تولي عندي انرجي سينيتيك في البوان بي موا لينرجي سينيتيك في البوان ا est égal la somme des travaux des forces extérieures appliquées au solide. انا حاجتي بالليغاليتي من هوني باش تعطيني اكسبرسيون وبالليغاليتي من هوني زاد باش تعطيني اكسبرسيون اخرى نطبقوا هاي. نتذكروا الساعة قبل كل شيء شنو معناها ترافاي دون فورس. ترافاي دون فورس سيدي لي نجم نحسبو كان من بوان لبوان خاطر الفورس تحقق ان سارتان ترافاي كي تبدا اثرت في جسم يتحرك من بوان لبوان. هو نوع من الانرجي ترافاي هذايا بالطبيعة سي اون انرجي ميزوري اون جول كيما لي زينرجي الكل. داير قريناه في دوزيام اني تنجم تمشي تحل فيديو ترافاي تاع دوزيام اني جوست تاخذ منها القاعدة. نذكر جوست في القاعدة نورم دو لا فورس fois la distance parcourue fois cosinus f ab. معناها الزاوية اللي عملها الفورس نتاعنا مثلا الجسم هذايا مشى من الأ حتى للبي هكا الأبي مش تكون الفيكتور اللي هو من الأ للبي مثلا الفورس ابليكي عليه مثلا هذه اف هذه نعرف اللي اف ا بي خاطر قرينا ساي لي زونغل اورينتي في المات ولينا نعرفوا بين دو فيكتور شنو هي الزاويه اوكي هذيك هي. خنطبقوا تيوريم الانرجي سينيتيك على كا من لي كا نتاع الفيزيك باش نشوفوه شنو يصلح. ناخذوا اكزامبل نتاع كور هابط باغ اكزامبل في كوربور نتاع سيركل ان كار معناها مثلا ماشي من بوان ا للبوان بي كيف يهبط سي عندها ان رايون دو كوربور اللي هو ار هذا بون في كل بقعه سي ار. الكور A il est lâché في البوان A sans aucune vitesse initiale بالطبيعة il arrivera à B. باش نجي نعطيك أي بلاصة من البلايص اللي هو وصل لها M مثلا تلك هو في أي بقعة وصل لها بالطبيعة مش يكون عامل ان انجل ألفا هذا مثلا نسميه الألفا. خلينا نطبقوا التيوريم دو لينيرجي سينيتيك على الديبلاسمون متاعو من الأ للإم. شنقول هاي لينيرجي سينيتيك في الإم موا لينيرجي سينيتيك في الأ تطلع alors un demi de la masse du corps fois la vitesse في البلاصة m au carré moins un demi de la masse du corps vitesse في a au carré تطلع la somme des travaux des forces appliquées l'intérieur ou l'extérieur. puisque السيستم متاعنا هذايا indéformable معناها la somme des forces في وسطو نول. معناها حكاية la somme des travaux des forces intérieures صفر هذيك ما ناخذوهاش. نهتموا مالا باللي فورس اكستيريور اللي هما البوا متاعو. دايوغ احنا في اكثريه الحالات اللي نقراو عليها مش نقراو كان على فورس اكستيريور. والرياكسيون اللي هي تكون ديما بيربونديكولير على البلان اللي هو فيه
هنا وصلنا لكلمة مهمة برشا اللي هي travail d'une force. Bon, on va faire un petit rappel. En tout cas, vous pouvez chercher sur YouTube travail d'une force, Math Universe. Vous allez trouver une vidéo qui fait un travail d'une force. تقبل deuxième. Donc, تفرج فيها باش تتفكر شنو هو الترافاي. Et je vais rappeler quand même rapidement. Là où le travail d'une force constante, الفورس اللي ما تتبدلش على طول التراجي نتاعي. Enfin, d'un emplacement A vers un autre emplacement M ou B, c'est égal toujours d'abord la norme de cette force fois AM, le MSF, fois le cosinus de FAM. FAM. هذه راهو كان جيت تثبت شنو تلقاه برودوي سكالير tout simplement. Ben. Donc, هنا tout simplement la somme des travaux des forces extérieures هذه اشنية بالضبط؟ هي الترافاي دو بوا دو شكون؟ دو A vers M ونزيد لها الترافاي دو لا رياكسيون دو بلان Z دو A vers M. دونك باش تعطيني الترافاي دو بوا دو A vers M نزيدو لها ترافاي دو لا رياكسيون دو A vers M. هكا انا نخدم دو A vers M. انت بعد باش تلقى قاعدة عامة بالام هذيك بدلها ام بي بدلها اي بقعة تحب عليها انت. Qu'est-ce que je fais maintenant? D'abord je dois vérifier انهي منهم اللي الترافاي نتاعها نول. En fait فما وحدة مشهورة الترافاي نتاعها نول اللي هي لا رياكسيون تبدا بيربونديكولير على الديبلاسمون. ترافاي دو لا رياكسيون. ارجعوا دوزيام اني تفكروها مليح مليح قلناها في دوزيام اني راهو اي فورس بيربونديكولير على الديبلاسمون. شفتوا هنا معناها الرياكسيون في بلاصة معينة كيما هوني بيربونديكولير على ديبلاسمون بتاعي. شفتها هنا اوكي. دونك هالار هذيا راهي ترافاي نتاعها نول. رد بالك الار بيدها ماهيش نول. معناه travail de la réaction en passant de la position A vers la position M مشيت là nul صفر. بون هو غراندور الجبريك راهو الترافاي ما نحطوش فلاش معناها مش فيكتور. باهي علاش؟ على خاطر الرياكسيون بيربونديكولير على الديبلاسمون. وكان نتعمقوا بالضبط علاش خاطر هي الحكايه فيها كوسينوس نتاع الفيكتور ديبلاسمون والفورس. احنا هنا باش يتيح لك كوسينوس نتاع البيسور دو خاطر هاك الفيكتور ار هذاك بيربونديكولير على هاك الديبلاسمون هذاك دائما ا تو مومون. دونك هاك الكوسينوس هذاك باش يكون صفر. دونك هاك الترافاي هذاك يجي صفر. نجمو نقولوا اذا هذه تنحات اش قعد لنا ترافاي دو بوا كي العاد نطبقوا عليه القاعده. لكن البوا بالذات زاد قرينا عملناه لانه عنده طريقه خاصه باش نحسبوا له لو ترافاي نتاعو. خاطر لو بوا il ne dépend que de la hauteur. معناها زاد باش نعمل رابيل مره اخرى توا انه كان جسم على ارتفاع معين طاح في بلاصه معناها عمل قطع ان تراجي معوج ووصل لانخفاض معين. راهو كي باش نحسب لو travail de la force poids اللي هي une forme d'énergie راهو لو travail راهو il ne dépend que de la hauteur. On s'en fout pas mal de la distance et de tout ce qu'il a fait. معناها هاد travail du poids de A vers M il est égal. ديما نعاود نذكر ان نسميو فيها ام باش نعطيك اي بقعه كالكونك يعني حولها فين تحب خاطر نجم في الاخر تردها ب. دونك باش يعطيك بلس ou إلا moins mg norme du poids fois la hauteur h. plus ولا moins علاش؟ كان travail moteur plus كان travail résistant au moins. ايش معناها travail moteur؟ باهي خلينا ساعة نكتبو هذي ورد بالك انا نحط لك تاو بلس ولا moins باش نوريك علاش تجي moins وعلاش تجي بلس. علاش بلس ولا moins؟ باش نكتب شنو ترافاي موتور شنو ترافاي ريزيستون. كي العاده راه تفكير دوزيام تعرفوه معناه. الترافاي متاع فورس من نقطه معينه الى نقطه اخرى هو مش يطلع نورم متاع الفورس فوا المسافه فوا الكوسينوس بين الفورس والفيكتور ديبلاسمون. احنا نعرفوا اللي الكوسينوس يجي ساعات نيجاتيف ساعات بوزيتيف الناس كل تعرف.
وقت اللي الزاوية هذيا حادة نقولوا احنا بالطبيعة الكوسينوس بوزيتيف تبدا الزاوية هذيك هاك موجودة بين 0/2 اللي هي الحالة متاع تو. وقت اللي الزاوية نقولوا احنا اوبتو هاك منفرج الكوسينوس بالطبيعة نيجاتيف، كان تفوت البيسير دو الكوسينوس يولي نيجاتيف. هذا سبب ماتيماتيك. نعطيك توا كلمة ريزيستون علاش نقولوها. بيان سور كي تبدا الزاوية هذيك حادة كيما نقولوا احنا راهو الترافاي مش يكون موتور. علاش موتور؟ يعني يعاون في الفورس. نعطيك تفسير على ترافاي موتور. تبع معي. انا عندي حاجة هابطة، البوا عامل هك والكور هابط، دونك جو دي بيان الاتجاه متاع الفيتيس هك، الاتجاه متاع الابي ماشي ابي متاعي او الام ماشي هكاك، مالا هكا الزاوية مش تكون ايغو. اذا الكوسينوس بوزيتيف، اذا ترافاي موتور بمفهوم مش ماتيماتيك توا، بمفهوم فيزيائي راهو ترافاي البوا قاعد يعاون في الجسم على هبوط. هذاك اش معناها كلمة موتور. فين تطيح الزاوية كيكا يطلع الفيكتور فورس يعاون في هاك الكور هذاك على التقدم، دونك مش يكون ترافاي موتور الفالور بوزيتيف. نمشيو توا الريزيستون. نواصل بالاكزامبل نتاع البوا. سوبوزون الكور نتاعي طالع مش هابط المرة هذي. شوفوا البوا لين يجبد هاك. شوفوا الفيكتور ديبلاسمون اش عامل هاك كيكا ولا. شوفوا الزاوية سوبريور بيسور دو منفرجة الزاوية. دونك هنا ترافاي ريزيستون. هاك الكوسينوس نيجاتيف، ومن الناحية الثانية هاك البوا يتعرض لعملية الطلوع. المفهوم متاع انه الفورس متاعي تجبد عكس الطلوع متاع الجسم هذاك، وقتها ريزيستون. نرجعو للكا متاعنا توا. لاحظ انه احنا لو ترافاي هنا الي موتور. علاش؟ خاطر دابور الفيكتور ديبلاسمون هواهو ماشي هكا، معناها الزاوية متاعنا مش تكون حادة ايغو، وبالطبيعة نراو انه الفورس بوا قاعدة تعاون في الهبوط متاع الكور تجبد معاها، معناها دونك سي ان بلوسون با لا بين دو لو متر، سي ام جي اش. تري بيان. هذه احدى استعمالات الانرجي سينيتيك. اذا هكا شفنا انه باستعمال الانرجي سينيتيك نجمنا نطلعوا الفيتيس. انا هي الفيتيس اللي نجمت نطلعها انا تو. كنت تلاحظوا معايا الفيتيس في اي نقطة ام من الكوربيور. فين نحب انا نحسب الفيتيس في اي بلاصة من الكوربيور نجم نحسبها جوست باستعمال التيوريم هذا. كيفاش؟ تواش نعطيك التفاصيل. اولا نذكر انه الفيتيس في راهي نول، لان وقت سايبنا الكور نتاعنا في البلاصة هذيا ما دزيناهوش، دونك il n'y a pas de vitesse initiale, donc il est libéré sans aucune vitesse initiale. معناها هذا الكل صفر. تولي عنا ايجال ام جي اش. يعني كي نحب نطلع الفيتيس في البوان ام هذايا نستعمل الان دومي دو ام في ام دو ان دومي دو لا ماس في ام كاري تيجال ام جي اش. نجم نقسم على الان دومي دو ام الكل في الحالة هذيك. بون نختزل الان باش تقعد لي ان دومي. الان دومي نعوضها الان دومي نعوضها بالفوا دو. دو جي اش في فيتيس في الام كاري هي دو جي اش. شنو هي الاش يا جماعة؟ تو نغزروا لها عنا ساعة. شوفوا الاش قلنا الهبوط اللي هبطوا الكور هذاك، الكور كان على الارتفاع هذا شفنا ولا موجود في الارتفاع هذا، يعني قداش هبط هذه المسافة هذه اش قداش تطلع نجم نحسبوها ولا هو باللوجيك تنجم تحسبها بسهولة تامة. Cette distance h elle est là et on retrouve bien notre angle alpha ici. طحنا على فيجور نعرفوها، اللي فاميليير سيت فيجور لا نعرفوها بالكدا. كيفاش نحسب الوحده الحمراء الطول الاحمر هذاك؟ بيان سور باش تطلع ظل على ادجاسون للالفا كيكا ولا. دونك باش تطلع الوتر فوا كوس الفا. شكون هو الوتر هذا؟ بالطبيعه الطول هذايا اللي هو بيدو الطول هذايا على خاطرها سيركل اللي هو ار.
الريون اش نقول ماله ار كوس الفا. بيان سور لو كان جاتنا الالفا من هوني اتو تولي لك سين الفا، دونك مش مشكله هذيك، نبدلو الاش بالار كوس الفا. دونك الفيتيس في ام باش تطلع الراسين تاع هذا الكل. سي بيان كيلكو سوا البلاصه ام اللي وصل لها الكور نتاعي، الفيتيس ديما نجم نلقاها جوست، نلقى الالفا نجم نعرف الفيتيس. ما بين لي بوين بارتيكوليي اللي نجم نعرف فيهم الفيتيس البي كيما قلت لكم من الاول. كان يوصل للبي ماو كيف يوصل للبي هاك الالفا هذيك قداش تكون في البي. لاحظ الفيكتور ذا الاخضر مثلا هذا يمشوا يتسكر في البي بالذات، تسكر على الالفا تاع زاويه صفر. يولي كوس زيرو. اش معناها ان نحات خاطر جات ان مالا الفيتيس في بي بدلوها بي بيان سور، ما عادش اسمها ام. في بي بالذات باش نلقى الفالور هذي اللي هي اقوى فيتيس ممكنه، يعني الكور يخرج من الأ بفيتيس نول يوصل للبي أقوى سرعة ممكنة من اللي بدا هي كالفيتيس هذيك. كيفاش عرفت أنا اللي هي أقوى سرعة؟ خاطر كي الألفا تمشي وتصغر الكوسينوس يمشي ويكبر، دونك توصل الألفا صفر الكوس في الماكس متاعو، بما إنه الكوس بتاع ألفا الماكس متاعو واحد بالنسبة للزوايا الحادة. فهمنا نعرفوا لي كوسينوس ماجوري باغ ان. نزيدو نواصلوا باش نستعملوا تيوريم دينيرجي سينيتيك في حاجه اخرى. نجم مثلا نزيد نقولك استعمل لي التيوريم هذاك باش تلقى لي الناتور دو موفمون من البي للسي. باش نعمل نطبق التيوريم نتاعي نقوله ان دومي دو ام فيتيس سي او كاري موان ان دومي دو ام الفيتيس في البي او كاري ايغال الترافاي نتاع البوا من البي للسي بلس الترافاي نتاع الرياكسيون من البي للسي. هيا ترافاي دو بوا. اسكو الجسم مشى من ارتفاع معين لارتفاع اخر، اسكو قطع اون سيرتين اش، معناها الاش متاعنا نول هنا ما قطع حتى اوتور. ترافاي دو بوا باش يكون زيرو. نمشيو للرياكسيون اللي هي ديما بيربنديكولار على اساس ما فماش فرطمو. لو كان جا فما فرطمو راهي مش ولي مايله، دونك الترافاي مرة أخرى زادا يكون نول على خاطر الكوسينوس بتاع لونجل مش يكون بي سور دو كيما حكينا في الكا الأول. الديفيرونس دينيرجي سينيتيك خرجت لنا صفر. أي كي نثبت مليح برا نختصر الان دومي والام شقعد لي الفي سي يطلع في بي. شنقول مالا؟ نقول الفيتيس اللي وصل بها للسي هي الفيتيس اللي خرج بها من البي، معناها اطلع ليها الموفمون بتاعو هذايا يونيفورم. الفيتيس هي بيدها على طول المسافة هذيك، ونردو بالنا ينجم يجينا كا اخر فيه ماهيش يونيفورم، ينجم يجينا كا وقف في السي، وكي يجينا الكا هذاك باش تولي عندي اكسيليراسيون باش نحسب كيف يجبد لي على الاكسيليراسيون. نرجع للتيوريمات القدم مثلا البرانسيب فوندامنتال دو لا ديناميك، مثلا مد بيه الاكسيليراسيون قداش امينه تعطي تكا نخدم به فقط، نستعمل فقط في التيوريم دو لينيرجي سينيتيك بالذات. بون اثبتنا انه يونيفورم نورمالمون. انت تو عملت دخله باهيه في الدرس هذا، تنجم تواصل في تطبيق التيوريم تاعك على تو لي كا بوسيبل. لازمك تكون تعرف تطبق عليها المات بالصحيح من غير اخطاء. ونردو بالنا شويه ماذا بينا السينيماتيك في مخاخنا، درس الموفمون ريكتيليني في مخاخنا، ودرس الديناميك زاده في مخاخنا. هكاك نبداو متهنين على ان باش نجاوبوا على الانرجي سينيتيك من غير غلط. تنجموا نتواصلوا تلقاو زادا كيلكو زيكزارسيس على نو ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام مات يونيفرس. مرحبا بكم الكل.